لوين اخذوكم؟ كيف بعد ما صاروا يهينوكم ويضربوكم هون؟ طلعونا بالباصات، يعني باصات حشكونا فيها، يمكن الباصات الساعة 25 راكب طلعوا فيها 80 راكب. كم واحد تقريبا اعتقلوا؟ اعتقلوا من 500 ولفوق، للاولاد، للاطفال، حتى اطفال اخذوا، حتى الختيارية، حتى الحيوانات اللي بالبرية عم ترعى ما سلمت من رشوها. قتلوها للحيوانات. لك جارنا هون، جارنا هون الله يساعده، قتلوه، قتلوه هو واولاده، اخذوا اولاده ورشوا الغنمات مشان انه ما يستفيد منهم، مشان ما يستفيد، رشوه منه. وفي واحد ختيار كمان من الحرة الفئونية كمان عنده طرش، كمان رشوا له اياه وهو عمره 80 سنة، كمان اخذوه تحت الضرب. 80 سنة. واخذونا لفوق على الضيعة، لفوق في باص، شو عملوا في باص منن، انا ما كنت معهم، في باص منن نزلوه منه وعيطوا لاهل الضيعة، اجوا صاروا يقتلوني ويرفسوا فيها. يعني ليش عملوا هالعمل هالنفاق؟ انه على اساس نحن ما نرجع على الاعدام كلياتنا. صاروا يبرمونا، يعملوا لنا مثل اعراض الشامية، يعني هالضيعة اللي فوق منا، المورد، ضرب الشيخ علي، الزوبة، يوصلونا على الزوبة. وكل ما وصلتوا على ضيعة ينزلوكم؟ لك وما ينزلونا نحن، بس في باص غيروا من الباص لباص، كانوا ياخذين باص لعنا من الضيعة من هون. نقلوا فوق، نقلوهم فوق على باص اكبر، لانه كانوا كتري وكانوا نقلان بالبيكابات وكذا، تركوا السيارات طبعا ضيعتنا فوق، كسروها طحنوها للسيارات، كسروها للسيارات. وطلعوا، اللهم صل على النبي، وطلعوا نزلوا الركاب منا على شو عملوا هون بقلب البيوت هون لما طحشوا على البيوت؟ نهبوا، سرقوا على مستوى الصبيات، الصبية مثلا، بس ما تعرضوا على النسوان نهائيا. بس لا هيك ما فينا نحكي فيها، لا بس زفروا حكي معه، زفروا حكي. نعم. سرقوا السلاسل وسرقوا، مثلا يكون واحد يحط مثلا طائب برقبتك ونتش لي، واخذوا مصاري، اخذوا، ما خلوا الضيعة، ما فيها مصاري ولا ذهب ولا ولا شيء، يعني لولا هالخيرين عم يجيبونا ويطعمونا كذا كنا بدنا نجي، ما معنا نشتري. انا محلي قلت له لا تفتحوا، المحل ما معي، حتى ما كان في كان من الضيعة جاب لي مكانات مشان نشتغل فيها، انا ما قدرت رفضت، ما كنت. اخذوا المكانات واخذوا كل شيء، اخذوا صاروا لي المكانات والمقصات، حتى دفتر العسكرية ودفتر العائلة، وجوزوا عناصر من الجيش، اوصوا على عناصر هن بنفسهم اوصوها انه على اساس انه في عندنا في مسلحين. هذا المقدم والمساعد اللي مات من عنا من جبلة، ضباط هن اللي قتلوهم هون، كانوا جايين معهم؟ لا في منن قتلوهم كثير بالجبل فوق، قتلوهم هن. شو عملوا بالباصات لما طلعوا لفوق على الضيعة؟ ينزلوهم ويصيروا يوزعوا عليهم اهل الضيعة يعني ولا؟ كل شيء عملوا، شو بيخطر على بالك عملوا، حتى طحشوا على الباصات، ضربوا الباصات كمان نحن فيها بقلبها. ماشي في شيء نحن يعني مع انه انتم، يعني انه مع انه انتم في وحدة حال بينكم وبين الضيعة كثير، وبينزلوا بيحلق عندك وكذا وهيك. لا بيجي بيحلق عندي، ايه نعم. ابن عمي شوفير تركز، روبي بيشتغل عندهم فوق، بيشتغل عندهم فوق وبيعرفوه اصحابه. لك هو من الشباب اللي ينزلون بالمورد. يقول لك ما عرفتوني، يقول لك اسكتي قد الحرم يكونوا بلشوا في القتل. ده اسمه المورد؟ مورد ايه. يعني اللي نزلوا فيها الباص. يعني اتفه من هيك مورد يعني. هذا طلبنا الموت ولا متنا، بس نتمنى انه طلبنا للموت بس ما هذا الشاب اللي مبين صورته صغير كان حامل روسية وطلع صار ينط على هذا من الضيعة، لانه ما مبين عنه من الامن، هيك شاب صغير مبين. لا لا في من كثير منا من الشباب من فوق ملبسين موه وملبسين وعطوان سلاح، وعطوان سلاح وكل شيء لك. واجوا فوتوا على الضيعة، تخريب وتكسير والجوامع، حتى الجوامع ما سلمت منه. فاتوا على الجوامع، على الجوامع. حتى كمان عندنا يا حرام زلمة كبير بالعمر، عمره بال 65 سنة، استاذ مدرسة ومربى الآن وعاجز. عاجز يعني، عاجز ما في يمشي الا بالسهول، بطلع ما في يمشي وبنزل ما في يمشي. عاجز بنزل على المدرسة يا انا يحلى وواحد بيوصله على الموتور. صح. شحطوا بدقنه، كم شو بدقنه، يا الدقن ابو بكر الزفت يا ابو دقن كذا، وبلشوا فيه وشحطوه على الباص وقتلوه. لا حول ولا قوة إلا بالله. يلا الحمد لله على السلامة. من وين نزلوا؟ نزلوا من الجبل من فوق، على البيوت مستكين من فوق، ضلوا نازلين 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 هيك على الجيش، الجيش صار يقوص برصاص. قديش أعدادهم؟ عددهم بالآلاف. شو لابسين؟ لابسين عسكري ومدني وأسود، وفي لابس أبيض. أنت وين كنت واقف؟ أنا كنت واقف على سطح بيتي جوا. أو كنت بالساحة. كنت بالساحة كنت بالساحة، نزلت من هون ودخل علينا رصاص فوق من العجمي، نزلوا من العجمي فوق صاروا يطخوا علينا رصاص، نزلت لهون، هربت من هون ونزلت على سطح بيتي. قالوا لنا الجيش ما حدا يلقوه، قالوا لنا الجيش ما حدا يلقوه. الجيش قال لك ما حدا يلقوه؟ لا لا، الشعب قال يا عمي هذا جيش ما حدا يقرب عليه، هيك قالوا لكم؟ اتركوه، ايه هذا جيش جاي يحمينا. ولا شيء القصف قصف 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 قصف، دخل ورا منه الاسود. وقت اسود، لابسين اسود كله اسود، ولا الاسود بالاعتقالات ورصاص فرمون على الضيعة. وانت كنت واقف على السطح فوق، شو صار فيك؟ على السطح قوصوني. وين اجت الطلقة؟ هي الطلقة هون، هي الطلقة هون. انت كنت واقف اجت الطلقة هيك شفت؟ ايوه على عمود الكهرباء، على عمود سطح البيت من فوق، لسه مصبوب صب بس. وبعدين كيف قدرت تهرب؟ هربت طفيت من فوق. لا اجري من الشوب والحرش، الحرش زيت على الحرش. لسه ما كانوا موصلين، بعدين تخبيت بقلب البيت. وصل من فوق، قصفوا علي من فوق من بيت صهري. هيدا الختيار طحشت على الجيش، الختيار هيدي. هي الختيار طحشت على الجيش. هيدي طحشت على الجيش، قوص على الجيش. وما صار لها شيء؟ ما صار لها شيء. والله ما حملت العصا. الله يعطيك العافية. كيفك؟ كيف صحتك؟ كيفك؟ شو صار معك؟ فينك تقولي لنا شو صار معك؟ أكثر ما سحبوا البوريد حطوها بصدرنا. سحبوا البواريد. فينا نعمل أكثر من شو لابسين؟ ها؟ شو لابسين كانوا؟ شو لباسهم؟ شو بقى أنا ختيارة بعد. لابسين أسود كلهم. شوف شوف كيف. والله البوريد حطوها بصدرنا. شايف البناء هداك؟ هداك كان في بيت عسكري هلا عبارة جديد هنيك. ايه. هديك لفهم هونيك على الحرف، الحرف هيك هيك. دخلوا بيت سري هداك. بيت سري هونيك. هداك البيت اللي هنيك. هداك اللي هنيك عملوه منخل، منخل صار، منخل ابدا منخل، خردقوه كله، خردقوه كله، سرقوا دولارات يقارب 20 30 الف دولار من عنده، من البيت معه بيات فيهم، معه بيات، ومن بيت نموره، بيت نموره هو سرقوا له مصاري 10000 دولار. وفاتوا على البيوت؟ فاتوا على البيوت، اعتقلوا الشباب كله، ما خلوا حدا نهائيا، بلشوا قصف على الضيعة عشوائي، قصف عشوائي. يعني نهبوا البيوت؟ نهبوا البيوت، صاروا عليك ضربوا خزانات المي، ضربوا برامج الزيت، الاكل يا اعصاب يا خنازير بكان تاكلوا ويفعصوا الخبز واللي بيجريهم، اجرين يفعصوا يا خنازير بكان تاكلوا. شو صاروا يحكوا؟ على اعراض، صب اعراض، ما خلوا عرض حدا الا فضحوه، لا ابدا، وكفر، خزقوا القران، خزقوا القران بالجامع، قصفوا الجامع، ضربوا الجامع. ضربوا الجامع هذا بالساحة. ايه ايه، جابوا الناس كبلوها وحطوها يدوسوا عليها. شفتهم هذه شفناها على التلفزيون. صاروا يدوسوا عليها، اخذوها على ضيعة العلويين. ضيعة العلويين لفوق صاروا يبسلوا عليهم يقولوا لهم لنا الخنزير. قلنا كل خنزير ب 10 15000 عملوا عليهم مزاد. مزاد. على كل واحد مزاد 10 15000 كل خنزير يعطونا اياه. قلنا يا خنازير، قلنا الخنازير. يا زلمة استاذ مدرسه، استاذ مدرسه عاجز، عاجز، قصفوه قبل شيء. وسرقوا المصاري كلها. ما خلوا شيء، ما خلوا شيء بالبيوت كلها. فاتوا على البيوت كلها. فاتوا على البيوت لحتى السنسال من رقبة المرأة يشدوه، من ايديها يشدوه. ما تعرضوا على النسوان، ما تعرضوا على شيء ولا شيء. كمشوها برقبتها شدوا لها خلصوها سنسال من رقبتها، من ايديها شلحوها سنسال من ايدها. وشتموا النسوان يقولوا يا ابن الشر. الحرية هاي الحرية خذوها ودعسوا فيهم باجريهم. يعني جميع الاذلال زلوهم، ما خلوا شيء. هي يوم الاحد ولا الاثنين؟ الخميس. يوم الخميس. الخميس، الخميس، الخميس اول ما بدأ دخلوا علينا الخميس. هلا هن السبت كان في مظاهرة ببانياس. دغري ما في النهار نزلنا على طلعنا الاستراد، طلعنا الاستراد. هي وقتها كنتوا عم تطالبوا بالاسرى. بالاسرى. نزلنا طلعنا الاستراد، نزلنا عد الساحة، عد الساحة طلعت يا الله دخيلك ما في غير نسوان، ما في غير نسوان، رجال ما ضل، اخذوا الرجال كلها. نزلت النسوان، نسوان. هلا انتوا نزلتوا من البيضة لهون على الاستراد لتحت ماشي النسوان كلها؟ مشي كلها نزلت، هاي الختيارة هيدي هي نزلت مشي، مشي. ختيارة نزلت مشي. يلا الله يعطيك العافية. هذه الرصاصة اللي ضربوها بالبيضة. فايتين على جبهة. هاي الجامع. الرصاص اجى من برا، اجى لهون. يمكن لسه الطلقات جوا، ما راس الطلقة لساتها جوا. احتمال والله. هاجمين على اسرائيل لانه هن. لا. هلا صار ما شفت شيء، هلا منيح ما كان حدا قاعد هون. هلا بدك تصير شاطر لك. هي الازاز. هيدي كلها بأحد البيوت في الضيعة، في ضيعة البيضة. هي من الشباك طلع البرداية كيف مشرومة من الرصاص. لك لك القفل هون، لك لك الحيط، الحيط لك منزلين ولا حاجة. هلا صور من برا وشوف. كان في حدا هون بالبيت؟ لا ما كان في ملجأ عندنا تحت. ليك عمي لك هالصورة، صورها. وين في جورة هون؟ ايه ليك هون. هذه روسية خارقة الحيط من جهة لجهة. للجهة يا زلمة. ليش؟ ليك هون. هذا أحد بيوت في ضيعة البيضة. لا حول ولا قوة إلا بالله. هاي الساحة البيضاء محل مسار ضرب الشباب. الله يذلك، اللهم ذلنا يا رب. طلع رصاص على البيت. السلام عليكم. هذه الساحة اللي ما يقولوا عنها مزيفة شو ليك؟ ولك هيك هذا المبينة على التلفزيون. ايوه الدرجة محل ما نط. هذا هذا وهذا هالعرض اللي كان عم ينط هون. هون كان عم ينط هون هون. هي البرد اللي كان عم ابو منصور. الارميدات مبينين كمان. ولا انصح منهم صار مط لا. انا ما شفتها من هون. ليك هذا مقوص. هذا ارمين. تمام، مبينة البردايه وهي الدرجة، هي الدرجة، وهون الشباب كانوا مبطوحين هون كلياتهم. عند السيارة كلها، لعند السيارة. ايوه. 400 واحد كلها. طلعنا هلا صورنا فوق البيت، طلعنا صورنا. هذا كان كمان كان السلام عليكم. انت اوصوك؟ بس باجرك. الحمد لله على السلامة. وين انصبت؟ هون؟ فوق؟ هون. قبل ما يتكت بعدين معهم ضبحوك هون؟ لا ما ضبحوني، لا. هذا الحمد لله على السلامة. هذا الجامع فاتوا عليه، فاتوا على الجامع لجوا. بس القرآن. القرآن هذه شو اسمه ترى هذا صاروا صوبوا على الهلال لنزلوا. ايد ايد هلا، ايده ايده. كمان ايدك ضاربينها. فرجي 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 فرجي. هاي من انت كنت هون مفتوح معهم ما هي؟ هي كان عم يضربك، هذا اسمه ابو هادي، عم يقول يا ابو هادي، ايه ابو هادي ما هي؟ كنت هون. السلام عليكم.